بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى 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 وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى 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 علمه شديد القوى علمه شديد القوى علمه شديد القوى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى بالأفق الأعلى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى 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 فأوحى إلى عبده ما أوحى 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 ما كذب الفؤاد ما رأى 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 أفتمارونه على ما يرى أفتمارونه على ما يرى أفتمارونه على ما يرى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى ولقد رأوه نزلة أخرى ولقد رآه نزلة أخرى ولقد رآه نزلة أخرى ولقد رآه ولقد رآه نزلة أخرى نزلة أخرى أخرى عند سدرة المنتهى عند سدرة المنتهى عند سدرة المنتهى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى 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 ما زاغ البصر وما طغى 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 ما زاغ البصر وما طغى
ما زاغ البصر وما طغى